السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بإذن الله غادي نحاول نشرح درس الدالة الخطية والدالة التآلفية للمستوى الثالثة إعدادي، وغنحاول نشوفوا أهم الفقرات اللي كاينة في هذا الدرس وأبرز الأسئلة اللي كطرح فيه. إذا غادي نبداو بهذا الجدول اللي كيلخص لنا أهم الاختلافات اللي كاينة بين الدالة الخطية والدالة التآلفية. إذا بالنسبة نبداو بالصيغة. بالنسبة للدالة الخطية، الصيغة ديالها كتكتب على هذا الشكل: اف ل اكس كتساوي ا اكس، بحيث هاد ا هو المعامل ديال هاد الدالة وهو يعني عدد معلوم. بالنسبة للدالة التآلفية، اف ل اكس كتساوي ا اكس زائد بي، بحيث هاد ا هو المعامل كيتسمى المعامل الموجه أو الميل، ثم هاد بي هو الأرتوب عند الأصل. إذا من خلال الصيغة كيبان لنا أن هاد الدالة التآلفية كنزيدو بالإضافة لهاد اكس كنزيدو واحد العدد، يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب. دونك هذا بالنسبة للصيغة. بالنسبة للطريقة ديال حساب المعامل الموجه قلنا أو الميل. دونك بالنسبة للدالة الخطية راه غير من هاد الصيغة غيبان لنا شحال كيساوي ا. دونك الا خلينا ا بلاصتو وبينو وبين اكس ضرب، دونك غادي نجيبو اكس تحت هنا غادي نقسمو عليه، بمعنى ا كيساوي اف ل اكس على اكس. دونك هذه الطريقة باش نبقاو نحسبو المعامل ديال الدالة الخطية. دونك ا كيساوي اف ل اكس على اكس، دونك الصورة ديال شي عدد على داك العدد. بالنسبة للدالة التآلفية، المعامل ديالها كيساوي الفرق ديال الأرتوبين أو الفرق ديال الصورتين على الفرق ديال الأفصولين. دونك هنا لتحت كندير واحد الأفصول اللي عندي مثلا في المعطيات، وهنا الفوق الصورة ديالو ناقص الأفصول الثاني، وهنا ناقص الصورة ديال الأفصول الثاني. دونك هادو كاملين غادي نشوفوهم إن شاء الله من خلال التطبيق ومن خلال الأمثلة، وغادي تفهموا مزيان. غادي نمشيو للتمثيل المبياني ديال الدالة الخطية. دونك بالنسبة للتمثيل المبياني ديال الدالة الخطية هو عبارة عن مستقيم يمر من أصل المعلم. دونك اللي تيميز التمثيل المبياني ديال الدالة الخطية مع التمثيل المبياني ديال الدالة التآلفية هو أن التمثيل المبياني ديال الدالة الخطية دائما يمر من أصل المعلم. دونك هذا المستقيم دائما في الدالة الخطية دايز من هذا الأصل ديال هذا المعلم هذا، وتيبقى يعني يقدر يكون طالع الفوق أو نزل تحت. اللي أساسي هو أنه دايز من هذه النقطة هذه. بالنسبة للتمثيل المبياني ديال الدالة التآلفية فهو قلنا دائما عندنا واحد زائد بي، وهاد بي قلنا قبيله انه كيتسمى الأرتوب عند الاصل. دونك من خلال المبيان فين هو هاد بي؟ هو هاد، يعني فين كيتقاطع هاد المستقيم مع محور الاراتب، وهذا المحور كيتسمى محور الاراتب او بين قوسين محور ديال الصور. يعني الصور تيكونوا دائما هنايا والافاصيل تيكونوا هنايا. دونك بالنسبه لهاد واحد هذا هو بي. دونك هاد بي هذا هو هنايا. دونك الا كان مثلا كيتقاطع مع هنايا غادي يولي بي هو جوج، كان هنايا مثلا غيولي ناقص واحد الى غير ذلك. دونك مثلا بالنسبه للداله الخطيه كيتقاطع معاه في زيرو، داكشي علاش هنايا كنزيدو زيرو او ما كنديروهاش، لان الداله الخطيه واحد الحاله خاصه ديال الداله التآلفيه. على اي اذا غادي نمروا للتطبيق الاول واللي خاص بالدالة الخطية. إذا النص ديال التطبيق كما مبين هنا. بالنسبة لإف دالة خطية بحيث إف لجوج كتساوي 8، دونك الصورة ديال جوج هي 8، يعني هاد جوج هي الأفصول والأرتوب ديالها هو 8. دونك هذا بالنسبة للمعطيات. السؤال الأول حدد معامل ديال الدالة اف، ثم غادي نكتبو الصيغة ديالها. السؤال الثاني غادي نحاول نحسبو الصورة ديال واحد جوج ديال الأعداد. ثم السؤال 3 العكس ديال السؤال 2، يعني هنا تعطيونا الصورة وحنا خاصنا نلقاو داك العدد اللي الصورة ديالو هي 12. وآخر سؤال هو إنشاء ديال واحد التمثيل مبياني ديال هاد الدالة هادي. إذا بالنسبة للسؤال 1
معامل ديال الدالة اف عندنا دالة خطية. اذا حنا شفنا قبيله الطريقة ديال الحساب ديال معامل ديال الدالة. دونك كندير ا كيساوي اف لي اكس على اكس. دونك كنديروا الصورة ديال شي عدد على داك العدد وتمشي هنا للمعطيات. دونك هنا راه عطاونا الصورة ديال جوج كتساوي 8. دونك غادي ندير الصورة ديال جوج على جوج. دونك هنا راه اكس اكس، هنايا جوج جوج. دونك الصورة ديال جوج على جوج. عاد هاد اف لي جوج كنعوضها بهاد 8 هادي اللي كتساويها، لان اف لي جوج كتساوي 8. دونك هي 8 على جوج، وتنحسب 8 على جوج هي 4. اذا هاد المعامل ديال هاد الدالة هو العدد 4. اذا بالنسبة للصيغة ديالها اشنو كدير هاد الدالة هادي؟ اف لي اكس كتساوي 4 اكس. دونك بصفة عامة شنو كدير هاد الدالة؟ اي عدد عطيتو ليها كتاخد هذاك العدد وكتضربو في 4. دونك مثلا عطيت ليها جوج، غادي تاخد جوج وغادي تضربو في 4 وغادي ترد لينا 8 كنتيجة. اذا هذا بالنسبة للسؤال الاول. بالنسبة للسؤال الثاني اللي هو خاص بالصورة ديال هاد العددين. اذا بالنسبة للصورة ديال العدد 5 يكفي فقط، هادو من بين الاسئله اللي كيتعاودوا بزاف سواء في الفروض المحروسه او ايضا في الامتحانات الجهويه. دونك هنا راه من اسهل الاسئله اللي عندكم. يكفي فقط هاد اكس تعوضوا بهاد العدد اللي عطاكم هنايا. مثلا بغينا الصوره ديال 5، يكفي فقط انك تاخذ هاد اكس ودير بلاصتو 5 وتحسب. دونك غادي ندير اف لي 5 كيساوي 4 ضرب 5، لان هنا راه كاين الضرب. وكتحسب 4 ضرب 5 هي 20، بمعنى الصورة ديال 5 هي 20. إلا كان الأفصول 5 الأرتوب غادي يكون 20. بالنسبة للصورة ديال ناقص 1 نفس الشيء عاود. غادي بلاصة إكس غادي نعوضوه بناقص 1 وغادي نحسب. دونك إف لناقص 1 كيساوي 4 ضرب ناقص 1 وكتساوي ناقص 4. بالنسبة للسؤال 3 هنا عطاونا العكس، قلنا ديال السؤال جوج. دونك هنا عطاونا الصورة وحنا يعني بحال عطاونا 20 وحنا خاصنا نلقاو هاد 5 هادي، او مثلا عطاونا ناقص 4 وحنا خاصنا نلقاو هاد ناقص 1، يعني العكس. دونك هنا عطاونا 12 كنتيجة وحنا خاصنا نقلبوا على داك العدد اللي الصورة ديالو هي 12. دونك هنا عوض ما تعوض اكس كما درنا هنايا عوضنا اكس بهاد الاعداد، دابا غادي نعوضوا هذه كامله. يعني غادي دير بلاصه اف لي اكس كلها هي اللي كتساوي 12 هذه. دونك اف لي اكس كلها كتساوي 12، يعني الصوره ديال هذاك العدد هي اللي كتساوي 12. و اف لي اكس كتساوي 12. اف لي اكس شنو هو التعبير ديالها؟ هو 4 اكس. اذا غادي ندير بلاصه اف لي اكس 4 اكس بمعنى هذاك العدد، لان اي عدد باش نحسب الصوره ديالو كنضربو في 4. هادشي اللي كدير هاد الداله هادي. باش نحسب مثلا الصوره ديال 5 كناخذ 5 وكنضربها في 4 وكنلقى 20. دونك اشنا هو هذا العدد اللي غادي نضرب انا في 4 وغيعطي ليا 12؟ هذا هو السؤال، اشنا هو هذا العدد. دونك هذه معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد. غادي نحتفظ بالمجاهيل من الطرف وغادي نحولها ضربه لهاد الجهه. غيتولي اكس كتساوي 12 على 4 ونحسب. دونك 12 على 4 هي 3. دونك اشنا هو هذا العدد اللي الصوره ديالو هي 12؟ هو العدد 3. وبامكانك مثلا انك تجرب دير، يكفي فقط دير هنايا بلاصه اكس دير 3 وغادي تلقى 3 ضرب 4 هي 12. اذا الصوره ديال 3 هي 12. هذا بالنسبه للسؤال 3. غادي نمروا للتمثيل المبياني ديال الداله اف. هنا بالنسبه للتمثيل المبياني ديال الداله اف يكفي فقط تكون عندنا غير واحد الصوره، يعني ناخذ فقط شي عدد شي افصول والصوره ديالو الارتوب ديالو. دونك اما ناخذوا هادو اللي عندنا في المعطيات او ناخذوا شي واحد من هنا من بين الاسئله اللي جاوبنا عليهم. اذا حنا غادي ناخذوا شي واحد اللي يعني عنده ارقام صغار شويه. دونك مثلا ناخذوا هذا اف لي ناقص 1 كتساوي ناقص 4. دونك الافصول فينا هو ناقص 1 والارتوب هو ناقص 4. اذا غادي نمروا للتمثيل المبياني. دونك عندنا معلم متعامد ممنظم، يعني كاينه زاويه قائمه هنايا، ثم الوحده المستعمله لتدريج المحور ديال الافاصيل هي نفسها
المستعمله باش ندرجوا المحور الاراتب. داكشي علاش كتسمى ممنظم. اذا بالنسبه للتمثيل المبياني ديال الداله الخطيه كما قلنا في البدايه، انه دائما يمر من اصل المعلم، يعني دائما دايز من هذه النقطه. دونك النقطه الاولى راه عندنا، خاصنا غير النقطه الثانيه. دونك باش يعني نديروا النقطه الثانيه خاصنا شي عدد والصوره ديالو، والعدد والصوره ديالو راه قلنا غادي ناخذوا مثلا هذا المثال. دونك هذا افصول وهذا ارتوب. اذا بالنسبه للنقطه الاولى قلنا هي هذه ديال اصل المعلم، ثم النقطه الثانيه غادي نمشي للمحور الافاصيل وغادي نقلب على ناقص واحد. دونك ناقص واحد هي هذه، والارتوب ديالها ولا الصوره ديالها هي ناقص 4. دونك واش غادي نطلع ولا غادي نهبط؟ غادي نهبط بشحال؟ ب4. دونك النقطه الثانيه غادي تكون هنايا. دونك النقطه الثانيه هنايا، النقطه الاولى هنا. شنو تيبقى ليا؟ فقط انني نصل بيناتهم وغادي ننشئ التمثيل المبياني للداله الخطيه. دونك هذا بالنسبه للتطبيق الاول اللي قلنا خاص بالداله الخطيه. دابا غادي نمروا للتطبيق الثاني الخاص بالداله التالفيه. اذا النص او المعطيات اللي عندنا هما هادو. نعتبر الداله التالفيه جي. دونك مثلا هذه سميناها جي، هادو غير اسماء فقط، مره نسميوها اف، مره نسميوها جي الى غير ذلك، بحيث عطاونا جوج ديال الاعداد وجوج الصور ديالهم. مثلا جي لي جوج كتساوي واحد، يعني الصوره ديال جوج كتساوي واحد. الافصول هو جوج، دائما الافصول كيكون بين قوسين. الافصول هو جوج والصوره ديال هاد جوج او الارتوب ديالها هو واحد. ثم الصوره ديال الزيرو هي ناقص 3. بالنسبه للاسئله نفس الاسئله ديال التطبيق الاول. دونك غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نحسبوا الصيغه ديال هاد الداله هادي، ثم ايضا الصوره ديال عدد ولا عددين. دونك هادو اسئله دائما كيتعاودوا في هاد الدوال. السؤال 3 يعني العكس ديال السؤال 2، ثم اخيرا الانشاء مبياني ديال هاد الداله. اذا نبداو بالنسبه للسؤال الاول، الصيغه ديال الداله جي. بالنسبه للداله جي قلنا داله تالفيه. دونك جي داله تالفيه، اذا الصيغه ديالها غيتكتب على هذا الشكل. اذا جي لي اكس كتساوي ا اكس زائد بي، هذه هي الصيغه. دونك هكا غتبقى تكتب. دونك اي عدد عطينا عليها في المرحله الاولى غادي تضربوا في واحد المعامل، ثم غادي تزيد واحد بي. دونك حنا ملزمون اننا نحسبوا هاد ا، ثم نحددوا هاد بي شحال هو. دونك هادو خاصهم في الاخر يكونوا اعداد معلومه. دونك غادي نديروا المرحله الاولى او الخطوه الاولى اللي هي تحديد ا، يعني المعامل الموجه ديال هاد الداله هادي او كيتسمى الميل ديالها. دونك مادام انها داله تالفيه حنا شفنا الطريقه كيفاش كنحسبوا. كنديروا ا كيساوي الفرق ديال الارتوبين على الفرق ديال الافصولين او الفرق ديال الصورتين. دونك هنا كنجيبوا هادو فقط من المعطيات. دونك غادي نديروا في الفوق كنديروا جي الصوره ديال هذاك العدد، وهنا تنديروا نفس هذا العدد هذا. دونك هنا الافصول وهنا الصوره ديالو، الافصول والصوره ديالو. دونك عندنا جوج ديال الافاصيل زيرو وجوج، وعندنا الاراتب ديالهم هما هادو. دونك كندير هاد الفرق هذا على هاد الفرق وثم كنحسب. دونك الصوره ديال جوج غادي ندير بلاصتها واحد، والصوره ديال زيرو غادي ندير بلاصتها ناقص 3. دونك كنعوض وكنحسب. دونك واحد هي هادي، هنا ناقص هو ناقص، وهذا عطانا ناقص 3، ودرنا هاد الاقواس باش نسيباريو هاد الناقص مع هاد الناقص. دونك هنا عندي واحد ناقص 3، ناقص مع ناقص راه الا زدنا مددنا هذا راه كتشبه الزائد. دونك هي واحد زائد 3 هي 4، و4 على جوج هي جوج. دونك الميل ديال هاد الداله هو العدد جوج. بقى لينا هاد بي. دونك بالنسبه للتحديد ديال بي، اولا هاد الصيغه ديال هاد الداله كتصبح يعني عوض ما نديروا هاد ا اكس زائد بي، دابا لقينا هاد ا غادي نديروا بلاصتو جوج. دونك اشنو كدير هاد الداله؟ كنعطيها واحد العدد في الخطوه الاولى كتضربو في جوج ثم كتزيد هذاك بي. انا بغيت هاد العدد هذا شحال هو،
دونك هذه بصفه عامه غادي نمشي غادي نعوض هاد اكس هذا بشي عدد هنا اما زيرو اما جوج. دونك الا كتلاحظوا راه اكس هنايا بين قوسين، دونك غادي نعوضوا اما بزيرو اما بجوج. ويستحسن دائما نختاروا هاد الزيرو. علاش؟ لان كيسهل علينا الحساب. اذا غادي ندير بلاصه اكس زيرو فيما كاين اكس هنايا غادي ندير بلاصتو زيرو. دونك غادي تكون عندنا جي لي زيرو كتساوي جوج ضرب زيرو زائد بي. دونك اكس عوضناه بزيرو وهنا ايضا عوضناه بزيرو ثم كنحسب. دونك جوج ضرب زيرو غتعطينا زيرو. جي لي زيرو هي راه ناقص 3، دونك غادي ندير ناقص 3 بلاصتها هنا كتساوي زيرو زائد بي، يعني ان بي كتساوي ناقص 3. بطبيعة الحال بي راه بحال درنا على هاد الجي بحال هنايا لاساسي هو اننا نوصلوا القيمه ديالها. دونك بي كتساوي ناقص 3 وقبيله لقينا ا كتساوي جوج. اذا الصيغه ديال هاد الداله بلاصه ا غادي ندير هاد جوج وبلاصه هاد زائد بي غادي ندير ناقص 3. اذا الصيغه ديال هاد الداله اشنو كدير بصفه عامه؟ كنعطيها واحد العدد، كتاخذ هذاك العدد كتضربه في جوج ثم كتنقص 3. هذا بالنسبه للسؤال الاول. دونك غادي نمروا للسؤال الكلاسيك اللي دائما كيتعاود، اللي هو حساب الصور ديال هاد جوج ديال الاعداد. اذا غادي نمشيو للسؤال الثاني. بطبيعه الحال دائما بالنسبه لهذا السؤال او هذا السؤال هذا راه كنخدموا على هاد الصيغه هذه. اذا بالنسبه للسؤال الثاني الصوره ديال العدد 4 كما شفنا في التطبيق الاول يكفي فقط هذا العدد اللي هو 4 انك اكس انك تعوضه ب4 بهذاك العدد اللي بغيتي تحسب الصوره ديالو. كدير بلاصه اكس 4 وهنا عاود غدير 4 وكتحسب. دونك غيتولي هنا جوج ضرب 4 ناقص 3. دونك هنا عندك الضرب وعندك الطرح، الاسبقيه للضرب غدير جوج ضرب 4 هي 8 ناقص 3 هي 5. اذا الصوره ديال 4 هي العدد 5. دونك الا كان الافصول هو 4 الارتب غادي يكون 5. ونفس الطريقه بالنسبه لواحد على جوج. دونك غادي نعاود بين قوسين غادي ندير واحد على جوج بلاصه فيما كاين اكس غادي ندير بلاصتو واحد على جوج، يعني غير كنعوض وصافي. غادي نحصل على على الشكل هذا. جي لي واحد على جوج كتساوي جوج ضرب واحد على جوج ناقص 3. دونك هنا عندنا الضرب جوج ضرب واحد على جوج كنختزل بجوج لان عندي غير الضرب قسمه. دونك غادي نختزل بجوج غتبقى ليا واحد ناقص 3 هي ناقص جوج. اذا الصوره ديال واحد على جوج هي ناقص جوج. هذا بالنسبه للسؤال الثاني، تنظن انه بسيط. بالنسبه للسؤال 3 الفرق بينه وبين السؤال واحد نتوما باش تعقلوا عليه. السؤال الثاني السؤال الثاني هنا كتعوض اكس بهذا العدد اللي عطاوكم، والسؤال 3 هنا راه قال لك حدد العدد اللي الصوره ديالو، يعني راه بحال الا عطاك هنا وقال لك انت قلب على هادو. دونك هنا عوض ما تعوض اكس غادي تعوض هذا كامل، يعني بلاصه هاد الجي لي اكس كلها غديرها كتساوي ناقص واحد، يعني الجي لي اكس كلها اللي كتساوي ناقص واحد. دونك بالنسبه للسؤال 3 العدد الذي صورته ناقص واحد غادي نديرو جي لي اكس كلها كتساوي ناقص واحد، يعني الصوره ديال داك العدد هي اللي كتساوي ناقص واحد، وجي لي اكس هي جوج اكس ناقص 3. دونك غادي نحصل على معادله من الدرجه الاولى بمجهولين واحد اللي هو اكس. غادي ندير مجاهيل في طرف ومعالم في طرف. دونك جوج اكس غتبقى في هذا الطرف ناقص 3 بين قوسين بحال غتمشي لهاد الجهه تولي زائد 3. هو في الحقيقه راه تنحيدوها هنا وتنحيدوها هنايا. دونك نتوما باش تعقلوا عليها هي كتمشي هنا كتولي زائد. دونك هنا ناقص دابا راه بحال مشي دينا لها الطرف ولات زائد 3 ناقص واحد زائد 3 خسرتي واحد وربحتي 3 يعني غتولي جوج. دونك جوج اكس كتساوي جوج، يعني اكس كيساوي جوج على جوج اللي هي واحد. دونك لقينا اكس هو واحد، بمعنى العدد اللي الصوره ديالو هي ناقص واحد هي واحد. ويمكن لك مثلا تجربها، الا درتي واحد هنايا راه النتيجه اللي غتخرج لك خاصها تكون ناقص واحد. دونك نجربوها. واحد هنايا يعني غيدير واحد هنا، واحد ضرب جوج هي جوج، جوج ناقص 3 هي ناقص واحد.
دونك هذا بالنسبه للسؤال 3. نمشيو لاخر سؤال اللي هو التمثيل المبياني ديال هاد الداله. اذا بالنسبه للتمثيل المبياني ديال الداله التآلفيه جي في واحد المعنى متعامد ممنظم، هنا بالنسبه للداله التآلفيه هنا كنحتاجوا لجوج ديال النقاط. علاش؟ لانها ما دايزاش هنايا، وبالتالي النقطه الاولى راه ما عندناش. اذا هنا غادي نحتاجوا لجوج ديال النقاط. جوج النقاط فين غادي نجيبهم؟ غادي نجيبهم فقط في دوك المعطيات اللي عندنا. دونك المعطيات راه عندنا هاد جوج هادو في المعطيات في الفوق. عندنا الصوره ديال 0 هي ناقص 3، وعندنا الصوره ديال جوج هي 1. بطبيعه الحال بهاد الداله هادي هنا فين هما الافاصيل وفين هما الاراتب. الافاصيل دائما قلنا راه تيكونوا داخل الاقواس. الافصول هنا هو 0 والارتب ديالو هو ناقص 3. اذا النقطه الاولى هنا راه بلا ما تسميها، الافصول ديالها هو 0 والارتب ديالها هو ناقص 3. دونك اول حاجه انت غيدير غيتقلب على هذا الزيرو هذا في محور افاصيل، نسى عليك هذا. دونك غيتقلب عليه هنا فين كاين. دونك الزيرو هو هذا، تيبقى لك واش غادي يطلع ولا غادي يتهبط. دونك ناقص 3 يعني غيتهبط ب3. دونك النقطه الاولى غادي تكون هنايا. بالنسبه للنقطه الثانيه اللي هي ذات احداثيات 2 1، يعني الافصول ديالها هو 2 والصوره ديالو هي 1. دونك غادي نقلبوا عاوتاني كخطوه الاولى على هاد 2 في محور الافاصيل فين هو 2 هو هذا. واش غادي نطلع ولا غادي نهبط؟ غادي نطلع بواحد. دونك النقطه الثانيه هي هذه. دونك اشنو تيبقى لينا من بعد ما حصلنا على هاد جوج ديال النقاط؟ يكفي فقط اننا نصلوا بيناتهم وغادي نشكلوا هاد المستقيم اللي قلنا هو التمثيل المبياني ديال الداله التآلفيه اللي سميناها في هاد التطبيق جي. إذا إلى هنا نصل إلى نهاية هذا الدرس. شكرا على حسن المتابعة وإلى اللقاء.